السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الفيديو بعد ما وصلني الكود AdSense، لحتو في المنتدى. كتبوا لي الناس بزاف، قالوا لي كيفاش، قولي لنا الطريقة اللي خدمتي بها توصلك الكود، وان شاء الله غنقول لكم الطريقة بكل صدق وامانه. اول حاجة كنجمعو هي 1000 abonnés، وفي الوقت اللي درت فيه انا القناة كانت صعيب باش انك تجمعي هذيك 1000 abonnés، يعني ما كانوش groupات، ما كانش تبادلات، يعني غير العائلة والاصدقاء تعاونوا معايا حتى كملت هذيك 1000 abonnés. وبعدها دزت 4000 ساعة. 4000 ساعة مع انها صعيبة حتى هي بزاف بزاف، اللي ما عندوش ال PC كتجي صعيبة اكثر، يعني PC هو الحل ديالها باش تجمعوها. انا كان عندي جوج PCيات، وبطبيعة الحال تعاونت معايا العائلة ديالي، تما خدموا معايا في PCيات وفي التليفونات، يعني من هذا المنبر كنشكرهم كاملين. يعني كنديروا انا ال PC كندير فيه 10 صفحات، وكنخلي الفيديوهات ديالي كيدوروا 24 ساعة على 24 ساعة. كنخدم جوج PCيات ومع العائلة ديالي كتعاون معايا، يعني بصعوبة باش غتجمعي ديك 4000 ساعة. انا جمعتها في شهر ونص تقريبا، شهر ونص فعلت ليا القناة. يعني شهر ونص راه يعني راه تفعلت ليا القناة بسرعة. يعني هاد الناس راه كاين عام عامين وباقي ما جباش هذيك 4000 ساعة. يعني هاد الطريقة اللي غنقول لكم ديال PC كتساعدكم بزاف بزاف بزاف، هي اللي غتجمع لكم السوايع بسرعة. يعني في شهر، شهر ونص تجمعي 4000 ساعة. غتشدي ال PC ديالك ديري فيه 14 صفحة او اكثر على حساب الويفي. الا كان مجهد راه كديري اكثر من 14، كديري تقريبا 20، وتخليو الفيديوهات ديالكم كيدوروا 24 ساعة على 24 ساعة. ومن الاحسن ما ديروش الفيديوهات ديالكم كتخدموا عليهم، بحال دابا انا كندير الطبخ، كندير الطياب، يعني فيه تماره، فيه الطياب، الجماع، صور، monter، دير، يعني كضرب التماره في الاول. انا ما بغيتكمش نتوما تضربوا تماره بحالي انا. يعني كان كيقولوا لي الناس اللي سابقيني ما كيعطيوش نيتهم، الله يجازيهم بخير، ما كيعطيوش النية ديالهم نهائيا، جزاهم الله خيرا، الله يهديهم. كون كانوا كيعطيو النية حتى واحد ما غادي يوصل يضرب تماره بزاف. يعني الفيديوهات ديالكم خليهم، لا صورتي شي حاجة باغا تلوحيها شي حاجة خزنيها تتفعل لك القناة، عادة ديريها. شدي فيديو فيه 10 سوايع ولا جوج فيديوهات فيهم 10 10، ما يكونوش فيهم حقوق الطبع، وخليهم يجمعوا لك السوايع، يقال لهم يجمعوا لك السوايع. هذه هي الطريقة السهلة وما كتضربيش تماره. بما جمعتي ال abonnés وجمعتي 4000 ساعة، هذه هي الطريقة اللي غادي ديري، وكوني على يقين انك غتجيك ساهله وما غتعبيش بزاف. وضروري خاصكم ديروا الملكية للقناة، ضرورية هذه ديروها باش ان الفيديوهات ديالكم يبقاو ديالكم معروفين، ما حدش حد يخونهم لكم ولا يخون لكم القناة ديالكم، حيت كاينين الناس كيخونوا القناة. تشاركيه، صافي كيبقاو الفيديوهات ديالكم والقناة ديالكم باش ما يخون عليكم حتى واحد. هذه المرحلة من كتجمعي 4000 ساعة و1000 abonnés، كتدخل القناة ديالك للمراجعه. كيقول لك ملي كتكمليهم كتقول لك، كيصيفطوا لك ايميل ان القناة ديالك دخلت المراجعه. كتسناي ما بين نهار حتى اليومين كيجاوبوك، كتبقاي تسناي حتى كيجاوبوك ان شاء الله. كيقول لك القناة ديالك تفاعلات، صافي انت القناة ديالك تفاعلات، دابا صافي خاصك تخدمي. هما الناس كنتفرج انا شحال من فيديو كيقول لك اليوتيوب عنده جوج شروط، 1000 abonnés، 4000 ساعه. هما 4 شروط باش القناة ديالك صافي كتولي ديالك، انك تخدمي فيها وتربحي من وراها ارباح. هما 4 شروط. غير الناس الله يهديهم ما كيشرحوش مزيان وما كيبغوش يقولوا، كيخليو بنادم حتى كيكتشف كلشي راسو. من كتفعل لك القناة كيقول لك خاصك تجمعي 10 دولار، واصعب حاجة هي ديك 10 دولار. كانت انا جاتني صعيبة بزاف في الاول، ما كنتش عارفه، ما كاينش اللي كيوريك، واللي سولتي شي حد ما كيقولش لك، مع انها في الوقت ساهله، 2 فيديوهات 3 فيديوهات كتربحي 10 دولار، طريقه سهلة. واللي بغات الطريقة كيفاش تجمع 10 دولار تكتب ليا وغادي نجاوبها ان شاء الله، وكون على يقين انني غادي نجاوبها، حيت انا دزت من ديك المرحلة، ما بغيتش ان كلشي يدوز من ديك المرحلة ديال كتجمعي الدولار كيديوه لك، كتجمعي الدولار يلا كنوصل 7 كيديوه ليا، كنرجع 6 كيديوه ليا. مع انني درت واحد الطريقة جمعتها في يومين، ودابا ان شاء الله خدامه على 80 دولار. يعني الشرط الرابع هو 80 دولار. من كتجمعي 10 دولار كيصيفطوا لك، كيقولوا لك انك غتسناي الكود غيوصلك ما بين سيمانه حتى 4 سيمانات. ها هو انا وصلني على 4 سيمانات عاد وصلني. يعني في المغرب كيوصل معطل شوية، اما في اوروبا كنعرف الناس اوروبا غير اسبوع وصلهم، واللي في امريكان كيوصلوا على 3 ايام. السيدة كنعرفها انا في امريكان وصل على 3 ايام، وحده في السبليون وصلها على اسبوع. كنتمنى ان كلشي يحقق الشروط ويوصلوا هذا الكود. بعد ما وصلك الكود كيكون واحد ال numéro، كيكون واحد الرقم هنايا، يعني حتى واحد خاصو ما يشوفو، كيكون هنايا كتدخليه وكتبعي هاد المراحل اللي كيعطيوك هنا، كديري valider صافي وكتسناي. دابا غتبداي تخدمي على 80 دولار، ومن بعدها من كتوصلي شوية كتجمعي شوية النقاط كيصيفطوا لك ايميل كيقولوا لك ديري la carte nationale ديالك والتصويره ديالك كديريها، ولكن بصعوبة هذه غديروا الخاطر معها. كتصوري المرة الاولى كيقول لك ما مقبولاش، المرة الثانية ما مقبولاش، ثالث مرة هذا انا تقبلت ليا، ثالث مرة هذا تقبلات. من بعدها كيصيفطوا لك ثاني كتجمعي شوية الدولار، كتقربي تقريبا نص ديال 80 دولار، كيصيفطوا لك numéro ال compte ديال البنكه تدخليه، كتدخلي ال numéro ديال ال compte ديال البنكه ديالك. اللي ما عندوش ال compte كيدير Western ولا Wafacash ولا على حساب اللي قريب ليه، كل واحد كيدير اللي قريب ليه، ومن الاحسن يكون عندك ال compte ديال البنك حسن. من كتدخلوه كيقول لكم تسناو ما بين نهار حتى 3 ايام. انا تسنيت ما بين نهار حتى 3 ايام، كيصيفطوا لك غير شي حاجة رمزية من 2 دولار ولتحت، يعني انا صيفطوا ليا $1.22. من كيوصلك هذاك السنتيمات اللي كيوصلوك غير سنتيمات غير رمزية، خاصك تكتبي ليهم بالتفصيل. وصلك 1.22 تكتبيها، وصلك 1.01، داكشي خاصك تكتب بالدقيق. هذاك الشيء اللي غيوصلك بالفاصيله تكتبيه، بلا فاصيلة تكتبيه، داك الشيء كله اللي غيوصلك تكتبيه لهم نيشان، ماشي تقولي غير الفاصيله لا نحيدها ماشي مشكل غير سنتيم ولا، ضروري تكتبي لهم باش كيتاكدوا ان هذاك ال compte ديالك. من كتدخلي لهم هذاك الرمزي هذاك السنتيمات ولا اللي جاوك، كتدخليهم لهم في الايميل اللي كيصيفطوا لك صافي. كديري صافي كتدخلي داك ال compte صافي اللي داك السنتيمات اللي دايروا لكم صافي. تخرجي صافي، كتسناي حتى كتجمعي 80 دولار، كتولي تدخلي ال AdSense. و 80 دولار انها ما غتكونش في استوديو يوتيوب، غتكون في ال AdSense داخل، يعني في الارباح اللي كتديري من الاشهارات ديالك. تما كيكون داير لكم واحد الخط يعني فيه في المية، يعني كيبداو لك من 1%، وكتبداي كل شهر كيحسبوا لك شحال دخلتي، كل شهر كيحسبوا شحال دخلتي حتى كتكملي هذيك 80 دولار، ومن بعدها كيصيفطوا لك الرزيق ديالك ان شاء الله. كنتمنى انني نكون شرحت لكم كيفاش تفعلت لي القناه، واللي عنده شي سؤال مرحبا يكتب ليا، وكون على يقين انني غادي نجاوبو، حيت كاين الناس كتكتبوا ليهم وما كيجاوبوناش، الله يهديهم، ما عرفتش علاش، مع انهم ما يخسروا والو وهما ما يخلصوناش، اليوتيوب اللي غادي يخلص. يعني نصيحة لوجه الله، اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا، شكرا. وبغيت نقول لكم واحد المعلومة، ان اليوتيوب راه ما كيخلصش، راه كيعطي غير سنتيمات، غير سنتيمات. AdSense وهما الاشهار هو اللي كيخلص، اما اليوتيوب راه ما كيخلص. كنتمنى انني نكون شرحت لكم مزيان، وكنتمنى القنوات الصغرى تتبع الخطوات اللي قلت ليها، وان شاء الله غتفعل ليها القناة، حيت هادو هما المراحل اللي درت انا. كنتمنى انني نكون خفيفة على قلبكم، والى فيديو جديد ان شاء الله. اللي اول مرة كيدخل عندي ما ينساش يدير like، اشتراك، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مع عالم زينب. والى فيديو جديد ان شاء الله.